واش طالب الجامع يرد على دكتور؟ واش طلبة الجوامع يردوا على الدكتور فايد؟ واش يقدروا طلبة الجوامع يردوا على دكتور مع اثنين شهادة دكتور او مهندس؟ طلبة الجوامع الان هم اللي كيردوا على الدكتور فايد. والله الطلبة ديال الجامع الا كانوا متمكنين الاختصاص ديالهم احسن من واحد ال maximum ديال التكوين ديالو في الفقه هو تعليم اصيل. انت التكوين ديالك ال maximum في الفقه ولا في الشريعة التعليم الاصيل، عندك bac libre تعليم اصيل، اش عندك في الفقه انت ولا في الشريعة باش تجي تبقى تفتي علينا؟ وملي يردوا عليك علماء، ردوا عليك علماء ودكاترة في الشريعة وفي الدين، ردوا عليك مهندسين دولة، انت داير باك المرة الاولى لظروف صعبة، وصلتي حتى الباك وكتبت تما لظروف صعبة في الويكيبيديا، لظروف صعبة ما خديتش الباك، حتى جيتوا للباك وتكتبوا لظروف صعبة، قلت ما ديتش الباك وصافي. هيا ما داش الباك ومن بعد عاوتاني دا حر واحد الزالوطه، ومن بعد مشكل مشى لفرنسا باش يدير الدكتوراه. دابا تكون شوية هنا في المغرب، مشى لفرنسا يدير الدكتوراه فين؟ ديك جامعه بليز باسكال ولا شي حاجة بحال، يعني جامعه متواضعة. والدكتوراه اللي داها تما الاطروحه ديالو في السمن البلدي. دابا واحد في السمن البلدي كيجي يهضر في الشريعة، انا دكتور، انا فلان، انا مهندس. واش هذا كيعطيك الحق تهضر في كل شيء؟ ميكنا عليك وتهضر في الطب، تهضر في الصيدله، في الحمية، وانت لا علاقة لك بداك الشيء كامل. اللي كيجاوبوك بالحجة كتنوض نتايا كتولي كتبسل عليهم، كتنعتهم زعما. دابا ملي قلت لهم الطلبة ديال الجامعة راه نقصتي منهم، والله طلبه ديال الجامعة اشرف ليهم، لانه على الاقل ما كينشروش الفيلم. راه منهم قلت لك العالم، منهم المهندس، منهم استاذ الرياضيات. اش التخصص انت اللي فاتحنا بالرياضيات؟ اش التخصص ديالك في الرياضيات؟ اش قريتي انت في الرياضيات؟ كان عندك sciences maths؟ ما كانش عندك sciences maths، على الاقل غير ال bac sciences maths. بحث التالية درت les années préparatoires، السنوات التحضيريه، دايرهم داير شي MP، داير شي PC، ما دايرش. ما فاضحنا جيبوا لي انا الفقيه خصو يكون في الرياضيات وفي الفيزياء. كاش قريت في ال physique؟ التكوين ديالك المسائل ال basiques اللي في المسار التعليمي ديالك قريتهم. ما عندك الرياضيات، ما عندك physique، ما عندك علوم شرعية، ما انت طبيب. الويكيبيديا دايرين فيها خبير تغذية. انت لست خبير تغذية، انت مختص الصناعة الغذائية. انت الا بغيت تخدم l'usine ديال مطيشه عايشه واخا، l'usine ديال داري وكسكس داري واخا، شوف هذاك الشيء تاع التغذية، المعلبات، boîtes sardines، مسائل بحال هكا، الجودة، laboratoire تاع الجودة والمسائل هكا. نقولوا المجال الطبي والصيدله واي حاجة تدخل الجسم ديال الانسان ما عندكش الحق تهضر فيها نهائيا. ولكن كما سكتوا عليك تما وليتي كتضرب الطعن في الاسس ديال المذاهب الدينية ديالنا، بما بينها المذهب المالكي. ولكن في هذه اللقطة هذه ما غاديش يسكتوا لك، ما غاديش يسكتوا لك. التخصص ماشي ديالك، عشر فيه وانت ما شغلناش فيك. بغيتي تكفر بالسنة، بغيتي تكفر، بغيتي تشيع، بغيتي تلحد، ما شغلناش فيك، انت حر. ولكن باش تبقى تنشر داك الشيء وتشكك وتسب، ما خليتي ابا هريرة، ما خليتي البخاري، ما خليتي مسلم. مشكلة ماشي بحجة. نتحداك انك تناظر ابسط واحد في هذا المجال هذا، نتحداك ما تقدرش تناظر. طلبة الجوامع يدخلوا سوق راسهم شوية. طلبة الجوامع ما هما علماء ولا فقهاء. طلبة الجوامع ديال الدار البيضاء هما اللي كانوا يردوا على الدكتور فايد وديال سلا وديال الرباط وديال انت عالم، انت فقيه، عندك ال bac libre ديال التعليم الاصيل، ما عرفتش شحال المعدل دايو، كتحسب راسك عالم وفقيه. واحد يجيب الشريعة دكتوراه دولة تقول له طلبه ديال الجامع. لا لا، الشرف نكونوا طلبه ديال الجامع. وجده، هذا ديال وجده اللي كيصلي بهم الجمعة طالب الجامع. هذا اللي في الدار البيضاء في المسجد الكبير طالب الجامع. هذا اللي في كاليفورنيا رجليه مشيكين جا من الشياط، هذا طالب الجامع. رجليه مشكين. هذه هي الاخلاق. انت كتقول انا كنعتمد على القران، خصني يستهزئ بنادم. هذا هو القران، هذا هو المستوى ديال واحد يقول لك انا دكتور. هذا هو المستوى، رجليه مشكين. دابا رجليه مشكين فين شتيرو حتى رجليه، ها فين شتيرو رجليه. انت راه شوف حدبتك، ولا الجبل يشوف هذه الحدبه تاع الاخرى، شوف حدبتك انت ما عندك حتى حاجة. انت راه استغفر الله العظيم.